وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه وتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يكاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلى سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات ما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلا قلتم لن يبعث الله من بعد رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. فقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين فرعون سوء عمل بصدام السبيل وما كذب فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثل من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي يدعوكم إلى النجاة وتدعوني إلى النار تدعوني يكفر بالله ويشرك به ما ليس لي به علم ولا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعون إليه ليس له في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وفقد أمري الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم ادخلوا الساعة ادخلوا آل فرعون أشد العذاب. فإذا تحاجون في النار فيقول الضعفاء الذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فالأنتم عنا نصيبا من النار. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بالعباد. وقال الذين في النار خزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوم من عذاب. قالوا أولم تكن تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا ما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالم معذرة ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى ورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى للعباد. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آياتنا بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم عليه فاستغفر بالله إنه السميع البصير. وخلق السماوات والأرض يكون وخلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا الصالحات والمسيء قليلا ما تذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين استكبروا عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل يسكن فيه والنهار مبصرا إن الله ذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنتم تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآياتنا يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم واتبع ذلكم الله ربكم تبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد من دون الله لما جاءني البينة من ربي أمرت أن أسلم رب العالمين. والذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا وهو يشهدكم ثم تكونوا شيوخا ومنكم يتوفى من قبل هو أجل مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنهم يسرفون الذين كذبوا الكتاب ما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ قالوا في أعناق والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم قيل إنما كنا مشركين من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم يكن ندعو من قبل شيء كذلك يضل الله الكافرين. ذلك ما كنا كفرنا بالله إلى الحق ما كنا وما كنا كفرنا مرحون. ادخلوا باب جهنم خالدين فيها بئس مثوى المتكبرين. فاصبر إنما الحق فإما يرينك بعض الذين يدعونك فإنك بين رجعون. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك فما كان رسول يأتي بها إلا بإذن الله فإذا جاء من الله كتب الحق وخسر هنالك المبطلون. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها وتأكلوا ولكم فيها منافع ولكم تبلغوا عليها حرثا في صدوركم وعليها والفلك تحملون ويريكم آيات فإياك تنذرون.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم أشد قوة فما كانوا مولدا من شيء كانوا أكثر من أشد قوة وأثرا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا ما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا ما كنا بمشركين فلم يكن ينفعهم إيمان لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فسر آيات القرآن عربي لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فارغ فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إلى في مكروه بيننا وبين حجاب فاعمل إننا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى لي أنما إله إله واحد فاستقيموا لي واستغفروه وللمشركين الذين لا يؤتون الزكاة ولا هم كافرون إن الذين آمنوا بالصالحات لهم أجر غير ممنون قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يوم وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوق بارك فيها قدر فيها أقوات فيها 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى للسماء دخان فقال للأرض ائتيا وكرها قال تأتينا طاعين فقضاهن 7 سماوات في يوم ووحى في كل سماء امرأة وزينا السماء الدنيا مصابيح ذلك تقدير العزيز العليم. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم سبعين من قبل لا تعبدوا إلا الله قالوا الشهر بلا أنذر ملائكة فإنما أرسلهم كافرون فأما عاد فاستكبروا في الأرض بالحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله خلقهم أشد من قوة كانوا بيدهم يجحدون أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام النحر ساعة ليذوقوا عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولا عذاب الآخرة أخزاهم ولا ينصرون. أما ثمود فهديناهم فاستحبوا الأعمى فأخذهم الصاعق عذاب ما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار يوزعون حتى إذا ما جاءوا وشهد عليهم السمع وبصرهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدوا علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وخلقكم أول مرة وإليه ترجعون ما كنتم تستطيعون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا ما تعملون وذلك ظنكم الذي ظننتم ربكم أرداكم فاصبحوا خاسرين فإن يسروا فالنار وكلهم يستعدوا معهم المعتقين وقيضنا لهم قرآن فزينوا بهم وحفظهم حق عليهم القول في من قبل الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلهم تغلبون قال لنذيقنهم عذابا شديدا والجنة وأسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء عذاب إلا إن لهم في هذا الحجاج جزاء ما كانوا يحدثون. وقال ربنا أين الذين أضلنا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونوا من الأسوأين إن الذين كفروا من لكم استقاموا فنجعل من الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا والآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالذي أحسن فالذي بينك وبينه عذاب كأنه ولي حميم ما يلقاها إلا الصبر ما يلقاها إلا ذو حظ عظيم فإما ينزغ الشيطان فاستمع إلا إنه السميع العليم. ومن آيات الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر إلا أن خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استغفروا فلا ينظروا يسبحون بالليل والنهار وهم لا يسأمون. من آياته أنك تقرأ خاشعا إذا أنزلنا عليه الماء أهدت إن الذي أحياها لمحمود إنه على كل شيء قدير إن الذي يلحن فيها على أخواننا فمن يلقى في النار خيرا من يأتيها من يوم القيامة يعملوا ما شئنا بعد أمر نذكر بذكر ما جاء فإنه لكتاب عزيز لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد ما يقال لك إلا ما قد الدين رسم وإن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم ورجعلنا قرآن آدميا لقبل الأخصر آدمي وعربي كله الذي أمره وشفاء والذين لا يؤمنون في هذه مكر وهو عليم أعمى أولئك ينادون من مكان بعيد ولقد آتينا موسى فاختلف ولولا كلمة سبقت ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليه وما ربك بظلام للعبيد.